كنغسل وجهي، هزيت راسي وتعجبت في المراية. بنادم مغوفل، الملامح دابلين وهيكل يصلاح لإشهار المجاعة. أول دمعة طيح ليا لدرجة من نهار مات الوالد ما بكيتش نهائيا. صراحة ما عرفتش علاش الدموع نزلوا، واش على الوالد ولا على حياتي كي ولات، ولا على الوراق وفاو والمستقبل ضاع والبلاد تنادي. جلست كنفكر في شي حل اللي غنخرج به راسي. طاح في بالي نصوني لصاحب الوالد لعل وعسى نرجع نخدم. خرجت قاصد الشركة، لقيت الباب ديالها مسدود في وجهي والعساس قال لي سدات يا ولدي، دارت faillite ومولاها هرب براسو للبلاد. راجع تالف حيت اخر ورقة تحرقات وحتى ديال يونس اللي غبر هادي مده. بان ليا واحد سناك، دخلت نسعى من ناكل، عاملوني كي شي حشرة ولحوني للشارع. دوس وجهي وغادي حتى كتحط يد على كتفي، كندور لقيتها لارا. نيشان بالي مشى لورقه اخرى.